نيلي، شعجب مو واردة مثل يومية؟ بشرفك، بس هالمرة احكيها بهدوء. يعني مو بهدوء ولك، يوم اقوم اليوم العيد الوطني العراقي، خلكم نفتح لنا live على التيك توك، نحط العلم على اشتافنا، نحصل لنا دعم كم فلس، حس احسن من عندنا. يوم قوم حبيبي قوم. انا وين وين اللايفات ماشي ان شاء الله. إيه، قوم نقرا النشيد الوطني، قوم نسوي لنا شغله. نشيد وطني والله ما حافظ انا النشيد يمه. انا حافظته يوم، انا حافظته من الصغر حافظته. حافظت اكيد، مو تفشلينا. يوم من الجلاد للجلاد حافظته، امي ما كانت تعطيني مميه، تحط لي الوطني بمميه وترضعني اياها. قوم يوم، عيب عليك، قوم. شاي، يلا قوم. موطني موطني، هل أراك، هل أراك ناعما منعما. سالما منعما وغانما مكرما، جاي تقوليها غلط يمه. ما اعرفه، لا تصطبر. قوليها صح. ناعما منعما. يمه، سالما منعما وغانما مكرما، قوليها عدل. بس انت اختبرك. فشلتينا قدام. ناعما منعما وسالما. عندنا يمه ناس واقفه. تحكين صديقتي يمه؟ وش نعم، صبغ ظافر هو؟ انا ادري بيش انت مرتاحة حاليا، بس ليش خليني اصبغك برايتي، انا عن ملامح وجهك. امك امك. ادري بيش يمه، بس انت حاليا مو بس ما تمثلين العراق، انت ما تمثلين حتى الامومة. عوف المايك يمه، روحي سوي لنا مرقه شجر ولا اكرهها، بس عادي ولا صوت هذا. ابنك كافي موجود، روحي يمه، توكل على لا الله. تفشلنا يمه.